السلام عليكم، ايه الاخبار؟ النهارده هقول لكم على تحصين من اروع التحصينات اللي ممكن نقدمها لطيورنا في اليومين اللي زي الجو فيهم اليومين دول، اللي هو مش عارفين ولا هو صيف ولا هو شتاء، خريف، ربيع، مش فاهمين اي حاجه في اي حاجه. التقلبات الجويه اللي موجوده اليومين دول دي هتبهدل العصافير عندنا لا قدر الله. وعشان كده في كتير من الهواة بتشتكي من فكرة البرد عند العصافير، بتشتكي من فكرة الأمراض المعوية كتيرة اللي ظاهرة عند العصافير اليومين دول، بيشتكوا كمان من الأمراض اللي هي الإسهالات الرهيبة اللي عند الطيور. طيب هنعمل ايه في الحالة دي؟ وانتبهوا قوي قوي، الوقت ده صعب بالنسبة للطيور. الطيور عندنا ممكن تنزل في نوبة القلش، وده مش ميعاد القلش بالنسبة للعصافير. واللي ما يعرفش القلش هو ايه، هيظهر في حرف الاي فوق اهو. القلش تتعامل معاه ازاي؟ القلش فترة صعبة قوي قوي على العصافير، بتضعف جدا العصافير. هقول لكم على حاجه، بصوا ما تستغربوش ان انا بحط احواض استحمام في الوقت ده من السنه. انا عندي العصافير عندي معوداها من وقت للتاني في الشتاء، بحط لهم احواض استحمام. هم عندي متعودين على كده، تمام. فما نستغربش من منظر الاحواض الاستحمام ده في الشتاء مش في الصيف يا جماعه، تمام كده. واظن شكل الشمس مغربله وراهم اهي، مش الشمس القويه بتاعت الصيف. ما علينا، مش ده موضوعنا. التحصينه دي مهمه جدا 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 للعصافير بتاعتنا. اتمنى ان انتوا تسمعوا النهارده الفيديو ان شاء الله، بكره بامر الله. بس هنخلي بالنا واحنا بنقدم التحصينه دي مش للعلاج. مش طائر عنده اي حاله من البرد او عنده حاله من الاسهال القوي جدا يستخدمها كعلاج. لا، ممكن تستخدمها في الفترة التانية من اليوم جنب العلاج، تمام. مش هتتضارب نهائي مع اي علاج للإسهال، مش هتتضارب نهائي مع اي علاج للبرد. واللي عايز علاج كيميائي للبرد، لان الطيور عندنا معظمها مضروبة بالبرد اليومين دول، فلازم ان احنا ندي ادوية كيميائية. وعندنا في القناة فيديو هيظهر دلوقتي حالا اهو فوق اهو، عن ازاي تعالج البرد بطريقة صحيحة، ما ياخدش اكتر ان شاء الله من يومين مع الطائر وتلاقيه صح ورجع زي ما كان. وبالمناسبة بقى في فيديو تالت هيظهر برضو في حرف الاي، بننبه فيه على نقطة مهمة جدا، ان بعد اي علاج بالنسبة للطائر في خطوات لازم تتبعوها مع العصافير بتاعتنا عشان ترجع العصافير بتاعتنا دي لنشاطها وحيويتها. مش فكرة ان انت عندك الطائر تعبان شوية وخد اي ادوية مضاد حيوي، اي حاجة من الادوية، ان بعد ما شفي بامر الله ان هو بقى كده كلين ونضيف تماما، وان هو يبقى جاهز لاستعادة نشاطه او استعادة خصوبته. لا، الطائر في المرحلة دي اللي هي بعد العلاج بيحتاج شوية حاجات بنقدمها له عشان ارجع صحصحه واعمل له ريفرش من اول وجديد. الفيديو اللي بكلمكم عنه ده مهم جدا جدا، اللي هو بيتكلم عن هتعمل ايه مع العصافير بتاعتك بعد فترة العلاج. اتمنى ان الفيديو اللي انا بقول لكم عليه ده تحفظوه عندكم، عشان ده من اساسيات الهواية عندنا، ودي بتبقى غلطة كبيرة جدا جدا عند الهواة اللي بعد ما بتعالج العصافير بتستنى منه انه ينتج وينتج بكفاءته اللي كان فيها او افضل. لا، صعب قوي اللي انت بتطلبه كده من الطائر عندك، لان لازم الطائر عندك يدخل في فترة نقاهة. المهم ان ده مش موضوعنا، بس هي فيديو الكلام جاب بعضه فجاب الفيديوهات. كل الفيديوهات اللي بقولكوا عليها هتظهر لكم في الاي او في صندوق الوصف. هنيجي للتحصينه اللي لازم بكره تتعمل، وهي كالاتي. بصوا، هي واحده وان شاء الله مكوناتها موجوده عندنا في البيت. هجيب لتر ميه، تمام كده. يستحسن ان انت تحضر اللتر الميه ده من النهارده، تجيب لتر ميه وتغليه وتحطه في ازازه بلاستيك، تمام كده، بس يكون ساقع شويه، وتحطه في الازازه البلاستيك. هنحط الميه تتساب من النهارده، ميه كلير نضيفه ما فيهاش حاجه. بكره بقى ان شاء الله نقوم من النوم على طول، احنا بنكون رافعين المزاقي بالنسبه للعصافير. هنقوم من النوم ان شاء الله باذن الله، هندخل بقى على عصافيرنا. هنعمل الاتي: هنحط الاكل في الاول، وبعدين هنحط المشروب الرهيب الحلو جدا جدا جدا، مشروب التحصين الرهيب اللي انا بقول لكم عليه ده، للوقايه من الامراض المعويه والبرد في الوقت اللي احنا فيه ده دلوقتي، تمام كده. طيب بعد ما جبت لتر الميه ده
اللي هو المغلي وحطيته في الازازه وهسيبه لبكره. بكره بقى انا هعمل ايه؟ هجيب فص توم وادقه دقه كده خفيفه، فص واحد بس على اللتر، مش هنزود يا جماعه، لان التوم ليه برضو اضراره. واللي عايز يعرف اضرار خلط التوم بمواد تانية زي الخل والكلام ده كله واعاده ومده طويله، هيظهر لكم في حرف الاي اضرار خلط التوم والليمون والكلام ده كله لفتره طويله. بيعمل إيه؟ لفتره طويله، انا باكد لفتره طويله بيعمل ايه، ولو الجرعه زايده بيعمل ايه. تمام. طيب جبنا فص الثوم وحطيناه في لتر الميه بكره ان شاء الله. هحط عليه ايه كمان؟ هحط عليه على اللتر الميه بالظبط هحط عليه مقدار الغطا من خل التفاح. غطا من خل التفاح يعني هيساوي 5 سنتي من خل التفاح. تمام. ما عنديش يا ضحى انا خل تفاح ومش قادره اجيب خل تفاح، عندنا خل البيت. وبالمناسبه في 3 انواع من الخل مهمين جدا جدا ان انتوا تعرفوها. لازم يكون عندك خلفية عنها عشان تعرف تتعامل معاها ازاي ومع تركيزاتها ازاي، برضو ممكن يظهر في حرف الاي. تمام كده. طيب هناخد مقدار خل التفاح قيمة الغطا، ولو من خل البيت تركيز 5% هناخد بالظبط غطيين من 5%، يعني 10% من الخل الابيض بتاع البيت تركيز 5%. ركزوا يا جماعة في التركيزات. تمام كده. طيب انا ضفت كده الميه، حطيت عليها الخل، حطيت عليها فص الثوم المدقوق، هحط عليها بالظبط نص فص ليمون معصور، يعني هيساوي تقريبا معلقه صغيره من عصير الليمون. تمام كده. طيب هنعمل ايه تاني بقى يا ضحى؟ هنحط بالظبط 3/4 او خليها نص معلقه، عشان انا عارفه ان انتوا كرمه فهتزودوا مش هتاخدوا بالكم من ان المعلقه تكون هرميه او ممسوحه. هنحط نص معلقه من الكركم ممسوحه. تمام. لو هتحطوا هرميه هتبقى ربع معلقه من معلقه الشاي هرميه، هتحطوا ربع. لو ممسوحه هتبقى نص من الكركم. تمام. وهنقلب الخليط ده كده كله على بعضه، وهبتدي احطه في المزاقي عند العصافير بتاعتي. التحصينة دي والمشروب ده من اروع التحصينات اللي ممكن تقدموها للعصافير في الفترة اللي احنا فيها دي دلوقتي. ليه؟ زي ما انا قلت لكم دلوقتي منتشر الامراض اللي هي زي البرد، الحاجات الخلطة دي كلها بتقضي على البرد البكتيري والبرد الفيروسي في نفس الوقت، وكمان التحصينة دي بتقضي على الامراض المعوية او بتحصن العصافير من الامراض يعني تخليهم ما تجيلهمش امراض معوية وما يجيلهمش برد. تمام. طيب انا ممكن استخدمه بجانب العلاج، بمعنى ايه؟ ان انا لو بقدم علاج كيميائي الصبح للعصافير، العصافير عندي بردانه وبرد شديد وباين عليه ان هو منهك من البرد، فبدي العلاج الكيميائي الصبح للعصافير، وبدي باقي الوقت ال6 ساعات بديهم لنص الوقت التاني من اليوم باقي التحصينة الرهيبة الممتازة المتجربة. يعني بصوا نتكلم عنها من هنا للسنة الجاية. التحصينة دي من اروع التحصينات اللي لازم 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 بصوا بأكد عليكم تقدموها في اقرب وقت يكون للعصافير. تمام. مفيش منها خوف على اي حد من العصافير، يعني مفيش منها خوف على الزغاليل اللي حتى يعني اللي هي عدت الاسبوع. تمام. مفيش منها خوف على العصافير اللي هي راقده على بيض، مفيش منها خوف على العصافير اللي هتبيض. طب انت ليه ضحى بتقولي خوف على العصافير اللي هتبيض؟ لان خدوا بالكم الكركم من ضمن الحاجات اللي ممكن يعمل فيها مضاعفات، هي ان هو يعمل انقباض للمخرج او المجمع عند النتاية، فيخلي البيضة تبقى صعبة الخروج من النتاية. ده في حالة زودنا كمية الكركم او ان احنا كترنا من عدد الايام اللي هنقدم فيها الكركم. يبقى هنا هنيجي بقى اقدم التحصينة دي قد ايه. التحصينة دي لو تقدروا ان هو كل اسبوع في خلال الشهر اللي احنا فيه ده يبقى اوكي، ضن جميل جدا جدا، وكتر خيركم ان انتوا عملتوا التحصينة دي مع العصافير. وهتشوفوا العصافير اولا نشطة جدا ان شاء الله، مفيش امراض معوية. حتى لو في امراض معوية بجانب الدواء فالتحصينة دي هتقلل وهتساعد شوية وحاجات طبيعية. هتفتح الشهية عند العصافير. عندنا الخل فاتح للشهية ومضاد للأمراض المعوية، الليمون نفس الفكرة.
كمان لو في شويه برد هتضيع البرد اللي موجود عند العصافير. لان خدوا بالكم يا جماعه، البرد مش بس ان هو ممكن يجي عن طريق العطس والكحه اللي ممكن تيجي، او ضيق التنفس اللي يجي العصافير، لا، ممكن برد يجي في الامعاء. ده يعني حتى احنا يعني ممكن يقول لك انا عندي شويه مثلا كده مغص غريب كده شويه، مش مغص من حاجه واكلها وحشه. هو ده اللي انا قصدي عليه، ان هي البرد اللي بيجي داخلي عندنا برضو بيحصل فيه برد داخلي عند العصافير. ممكن تلاقيه بيجي لها شويه تقلصات من البرد ده، ممكن قيء من البرد ده، مش ظاهر رشح ولا زكام ولا سخونه ولا نفش ريش ولا حاجه، ولكن الطائر من جواه نفسه مصاب بالبرد. فدي حلوه جدا جدا التحصينه دي، والمشروب ده من اروع الحاجات اللي ممكن تقدموها. خدوا بالكم ان مكوناته حلوه جدا جدا، بس امشوا بنفس الريسبي او اللي هي المقادير اللي موجوده في اللي انا قلت عليها، لانها بالملي عشان ما تعملش مضاعفات بالنسبه للطيور. لان زي ما انا قلت لكم ان احيانا احنا بنخلط حاجات على بعض، ممكن تركيزاتها الزيادة ممكن تأثر جامد جدا على العصافير وتعمل تهيج للحويصلة والتهابات في الأمعاء وما شابه. فنخلي بالنا لما نقوله ربع معلقة ممسوحة، معلش يبقى ربع معلقة ممسوحة، ربع معلقة هرمية يبقى ربع، واحنا كلنا فاهمانين وكلنا بنفهم الكلام كويس. فلازم نمشي على الريسبي دي زي ما احنا بنقول بالظبط، لان انا كل اللي انا قصدي فيه ان انا افيد طيورك. انا عن نفسي بعمل الحاجات دي مع طيوري، فانا مش مستفاده حاجه، انا عايزاك انت تستفيد او انت تستفيدي من المعلومه كما يجب. طيب هنقدمها قد ايه؟ ممكن نقدمها مره كل اسبوع كتحصينه حلوه جدا. عايزين نقدموها كسلانين هنقدموها كل 15 يوم، مفيش اي مشكله بالنسبه لنا، بس لازم نداوم عليها على الاقل كل اسبوع لغايه الشهر ده بس ما يخلص، اللي هو في التقلبات الجويه اللي هي طيورنا فيها دي. الحراره طالعه نازله، الرطوبه مش مظبوطه، في سقعه شويه، في سخونيه، يعني التغيرات الجويه دي اللي مأثره على العصافير. لازم نخلي بالنا ونكونوا صاحيين لطيورنا ان هما زي ما احنا بنتأثر هما بيتأثروا، فنخلي بالنا من النقطة دي. خلي التفاح يشتغل معانا مضاد بكتيري وحلو جدا وفتح للشهية. الثوم برضو مضاد فيروسي وبكتيري حلو جدا جدا. في عندنا كمان الكركم فاتح للشهية ومضاد بكتيري ومضاد حلو جدا جدا للأمراض السالمونيلا، والكلام ده كله حلو جدا وفاتح للشهية وحلو للريش. بصوا التحصينة دي من أروع ما يكون. خشوا بقى لو عايزين تاخدوا كل حاجة منها بالتفصيل، في فيديوهات عندي في القناة بتتكلم عن كل حاجة عنهم بالتفصيل. أهم حاجة نتوكل على الله ونسمي بالله بكرة واحنا بنقدم اللي هي التحصينة دي. وبعد كده اكتبوا لي في الكومنتات لو في اي حاجة مش واضحة او مش مفهومة، او لو حد سبق له تجربة مشروب زي ده او تحصينة زي دي يقول لي ايه رأيه فيها في الكومنتات. فيديو النهاردة انتهى، اشوفكم بكرة ان شاء الله على خير. ما تنسوش الكومنتات، هستناكم في الكومنتات. ما تنسوش اللايك الجميله، واللي لسه ما اشتركش في القناه يشترك في القناه لو سمحتوا، وقولوا لي بتوصل لكم اشعارات بالفيديوهات ولا لا.